هناك نوعين من البشر، ناس تحب مطعم البيك وناس ما تحب مطعم البيك. بس اللي ما يختلف عليه اثنين انه في اي وقت من اوقات السنة وفي اي فرع من فروع البيك، متى ما رحت راح تلقى صفوف وصفوف من الناس واقفين ينتظرون الطلبات حقتهم تجي، والزحمة المهولة اللي موجودة في جميع أفرع البيك. فوش السر وراء الزحمة هذه؟ وليش البيك أصبح أيقونة من أيقونات المطاعم السعودية، لدرجة أن الحجاج إذا جو يحجون لابد أنه يمر وياكل من البيك، فأصبح أيقونة من أيقونات المطاعم السعودية الموجودة في المنطقة الغربية. فهذا الفيديو إن شاء الله راح نتكلم عن قصة البيك، وراح أجرب المنيو الكامل من البيك بإذن الله في هذا الفيديو. قبل أن نبدأ هذا الفيديو، إذا ما كنت مشترك في القناة اشترك في القناة وعطني لايك، وخلينا نبدأ هذا الفيديو اللي بإذن الله راح يكون فيديو جميل بالنسبة لكم. قصة نجاح البيك بدأت تقريبا حول 70 سنة، لما شخص اسمه شكور أبو غزالة بسبة الأوضاع في فلسطين ترك فلسطين وجاء للسعودية، وعلشان يأمن مستقبله ويأمن مستقبل عائلته قرر إنه لازم يبدأ مشروع من المشاريع يدبر لنفسه مصدر دخل يأمن له مستقبل عياله. بدأ يفتح مشروع ورا مشروع، كل ما فتح مشروع فشل المشروع فشل ذريع، ولمدة 10 سنوات قاعد يحاول يفتح مشروع ورا مشروع، وجميع المشاريع حقته باءت بالفشل. اضطر شكور أبو غزالة إنه يسافر إلى خارج السعودية ويجيب فكرة من خارج السعودية إلى السعودية ويطبقها، وخلال سفره تعرف على نوع من أنواع الأكلات اللي هو البروستد، وجاب وكالة للشركة اسمها بروست، وفتح مطعم في مستودع صغير في أحد المستودعات وسمى المطعم بروست. وكان الكل في هذا المطعم، كان هو الطباخ، هو المحاسب، هو المنظف، الكل في هذا المطعم. وكان يكد ليل نهار إنه يبغى المطعم هذا يربح. كان يروح الصباح وما يرجع إلا في الليل، لما كان يرجع كانت ريحته كلها ريحة زيت من كثر ما هو كان يكد، والمطعم كله قايم على شخص واحد. للأسف حتى هذا المشروع كانت بوادر الفشل موجودة فيه، لدرجة إنه خلال أول سنتين تقريبا كان يجيه 100 إلى 110 زبون فقط خلال سنة كاملة. 110 زبون فقط. برغم الإحباط وبرغم التحديات كلها استمر، وكان مؤمن إن في يوم من الأيام هذا المشروع سوف ينجح. وقتها كان الشعب أصلا مو بعارف وش البروستد، والبروستد كانت فكرة جديدة ما كانت موجودة في الأراضي السعودية في ذاك الوقت. I remember he used to come home at night smelling like fried oil, and he would be very frustrated. He knew he had the right product. He knew that with all the hard work of cleaning and cooking and serving customers, something had to work, but it didn't at that time. استمر شكور في الشغل والكد ليل ونهار، إلى أن جاء يوم من الأيام خبر كان كالصاعقة عليه وعلى أهله، وهذا الخبر كان تشخيصه بمرض السرطان. اكتشف شكور أنه أيامه صارت معدودة في هذه الدنيا، وأصبح انتقل تركيزه إلى صحته، وصاروا عياله يودون المستشفى ويجون المستشفى، وزياراته زادت للمستشفى. وقبل يومين من وفاته كان عنده 2 من أولاده، وجاه اتصال قبل يومين من وفاته، وفي هذا الاتصال كان صديقه قاعد يقول له: وينك يا رجال؟ وينك؟ المحل حقك قدامه فيه طوابير من الناس ينتظرون انك تفتح المحل هذا، فتعال سوي البزنس حقك. وهنا يقول ابنه رامي انه عيون ابوه دمعت، كانت مزيج من دموع الفرح، لأن حلمه اللي هو اشتغل عليه طول عمره تحقق في آخر أيام حياته كبوادر للنجاح لهذا المطعم. كان أيضا في مزيج من الحزن، لأنه هو عارف أنه ما راح يعيش فترة طويلة ويشوف النجاح اللي هو اشتغل عليه وكد عليه طول عمره. وتوفى شكور بعدها بيومين، ومع المشاكل المصاحبة للوفاة قررت الشركة اللي كانت معطية الوكالة أنها هي تسحب الوكالة من أبناء شكور، لأنه الوكالة تنتهي بوفاة الطرف الثاني. 2 days before he passed away, my brother Ihsan and myself, we were in the hospital with him when he got a very interesting phone call. Somebody called him and said, "Shakur, you have lines outside your restaurant. Finally, your project is working." I remember the glitter in his eyes until today.
أبنائه الاثنين كانوا يدرسون الهندسة، كانوا يشوفون أبوهم يكد ليل ونهار عشان يحقق حلمه، وقطعوا عهد على أنفسهم إنهم هم راح يحيون الحلم حق أبوهم. ولكن صدمتهم صدمة كبيرة من البنك. كلمهم البنك بعدها بتقريبا سنة وقال لهم عندكم قروض مقدارها 7 ملايين ريال سعودي. قرروا الإخوان إنهم هم يركزون تركيز تام على هذا المطعم، وأصبحوا يشتغلون ليل نهار علشان الحلم اللي حلمه أبوهم في يوم من الأيام. كانت المبيعات بشكل عام مبيعات متوسطة، إلى أن أتوا هم ب4 قواعد أساسية من قواعد النجاح اللي نجح عليها مشروع البيك. القاعدة الأولى، شوف وش يبغون الناس، قدم لهم الشيء هذا. الناس بشكل عام كانوا يبغون الوجبات اللي أسعارها معقولة وتناسب ميزانيتهم. رقم 2، الجودة. كانوا مركزين على الجودة بشكل كبير جدا جدا جدا، لدرجة أنه في أحد المقابلات كان مدير المشروع حاليا رامي أبو غزالة، الابن الأصغر لشكور أبو غزالة، كان يقول احنا نعامل الزبون كأننا احنا الأم والزبون هو الطفل، إنه راح نقدم له أفضل جودة ممكنة. زي لما الأم تقدم لعيالها الأكل راح تقدم له الجودة الممتازة جدا لأنها تخاف على ابنها. رقم 3، الاهتمام بالموظفين. اهتموا بموظفينهم بشكل كبير جدا، لدرجة انه في الفترة اللي ارتفعت فيها الاسعار الشركات بدأت تسرح موظفينها. في شركات ومطاعم قللوا الرواتب حقين موظفينها. البيك ما سوى كذا، البيك زود الرواتب حق موظفينه، وفوق كذا اعطاهم بونص 2 شهر من الراتب علشان يواكبون الغلاء المعيشة اللي صار في الفترة هذيك. رقم 4، رد الجميل الى المجتمع. البيك لكل وجبة يبيعونها ياخذون 2 ريال ويعطونها للفقراء كصدقة جارية لوجه الله. وهذه العادة تعلموها من أبوهم، لأن أبوهم كان لكل وجبة كان يعطي 1 ريال صدقة جارية للفقراء. لما طبقوا ال4 شروط هذه، اهتمامهم بالناس، الجودة، الاهتمام بالموظفين، رد الجميل إلى المجتمع، كانت هذه العوامل ال4 كفتيل للانفجار الصاروخي اللي صار في تجارة البيك. وصار البيك من واحدة من أشهر البراندات المشهورة في المملكة، لدرجة انه انا اتذكر اول يوم كنت في الثانوي، في الايام الثانوي، كان اساس اتذكر ان الناس اللي يروحون مثلا كانوا الناس لما يروحون الى مكة ولا الغربية كنا نقول لهم وانتم راجعين بالسيارة جيبوا لنا معاكم البيك. ما كان موجود في الرياض وقتها، واشتهر صيت البيك بشكل كبير جدا، صار على لسان كل واحد، ولابد انك اذا رحت مكة او جدة لازم تجرب البيك. وهذه كانت القاعدة المعروفة عندنا من يوم كنا صغار حنا. خلونا نروح نجرب البيك ونشوف والله الطعم كيف. أنا قد جربت البيك كذا مرة، بس أول مرة اليوم راح أطلب المنيو كامل وراح نجرب المنيو كامل مع بعض إن شاء الله. الصف طويل برا كذا، فيه 3-4 صفوف. هذول الناس اللي بيدخلون جوا المحل غير الصفوف اللي جوا. صف طويل عريض مرة، يقول لي يبغالك تقريبا 45 دقيقة عشان تدخل جوا. بس جيت قلت له يا أخي الصف طويل مرة، كل هذا الناس بيدخلون الحين. قال لي لو تجي في الويكند الصف واصل لين الجدار. طلبت تقريبا حبة من كل شيء في المنيو، دجاج بيك حراق، دجاج مسحب عادي، حراق جمبري، بيك، ساندويتش شاورما، برجر فيليه، كوكتيل صوص، جارليك صوص، الحمص كان مخلص عندهم. تخيلوا كل شيء حبة في المنيو، وطلع الحساب 73 ريال ونص. لما تدخل جوا تلقى العاملين يشتغلون بذم وضمير يا أخي، كأنهم خلية نحل. ما أدري فوق 20 واحد شفته جوا واقف. طلبنا الحين هذا يعتبر منيو كامل حق البيك. الخبزات حقتهم كأنها برجر. هذا الإشي الوحيد عندي مع البيك، أنا أحب الخبز العادي، ثوم جارليك صوص، هذا المفضل عندي. صلصة المسحب، هذا مسحب، هذا البروسل، هذا الجمبري. بنفتحهم كلهم واحد بعد شوي. حتى البيبسي عليها اللوجو حق البيك. هذه صلصة كوكتيل المشهورة حقتهم، تراها مايونيز مع كاتشب بس يعني، ولا ما في شيء ثاني، بس يسمونه كوكتيل صوص. هذا الساندويتش ذا بيج بيك الجديد حقهم. وهذا الشاورما الصغيرة حقتهم بلقمة واحدة تاخذه، نفكها واحد ونخليه جاهز للعيان. البرجر حقهم صغير والله، البرجر حقهم. الثوم من ألذ الأشياء اللي أنا أحبها، الثوم حق البيك. الله يعين بعد ما تاكله ما تقدر تسولف مع الناس. أول شيء نجربه المسحب العادي.
انا احب حراق، فاخذت كل شيء حراق الا المسحب، اخذت مسحب عادي. هذا حراق لذيذ والله. نجرب الجمبري. الجمبري عادي حليهم. انا ما قد جربت البرجر حقهم، اول مره اجرب البرجر، ما ادري بيطلع زين ولا حراق الظاهر. حلو البرجر. الطبق الجديد حقهم هذا الساندويتش اسمه The Big Bake. الساندويتش هذا عبارة عن ملفوف، شريحة مسحب كبيرة ومخلل. الدجاج طري والله العظيم، طري طراوة من جد حلو. باقي الشاورما. الشاورما صغيرة جدا. شوف هذه الشاورما وهذا البيج بيك، هذا مأكول نصه. شوف فرق الحجم. خلينا نجرب، او حتى الشاورما اول مرة اجربها. حلوة مع الثوم. خرافي. الشيء الوحيد اللي يمكن ما عجبني مرة اللي هو الجمبري، حسيت طعمه عادي. الباقي كله 10/10 رهيبين. الآن البيك لهم 70 فرع تقريبا، وإلى يومك هذا باعوا حوالي 1.2 بليون وجبة إلى يومك هذا تقريبا. رقم مهولي جدا. قصة البيك فيها الكثير من الألم والأمل والصبر. قصة عائلة استثمرت استثمار طويل الأجل، عائلة كافحت واتخذت من البزنس حقها هدف سامي، وهو مبدأ الأمانة والتجارة مع رب العالمين. البيك علشان يرضي عملائه وزبائنه لمدة 30 سنة ما زودوا سعر الوجبة حقتهم، كان سعرها ثابت 10 ريال فقط. إلى قبل 2 أو 3 زودوها وصار سعر الوجبة الآن 13 ريال، واللي يعتبر رخيص جدا مقارنة بالمطاعم الثانية. تجارتك مع رب العالمين هي أحسن تجارة، وإحساسك لما أنت تساعد الفقراء والمساكين إحساس لا يضاهيها أي إحساس ثاني، والرضا عن النفس لا يضاهيه أي رضا ثاني. فما فرقت إذا أنت مسلم، نصراني، يهودي، هندوسي، بوذي، طالما أنت تساعد الفقراء راح يجيك إحساس بالراحة النفسية والإحساس بالاعتزاز بالذات، ورب العالمين ما يضيع إحسان شخص لشخص ثاني. البيك is an amana. Amana is the most important and most difficult contract you sign with the Creator. Al-Baik is not owned by us anymore. We are entrusted by God for this brand. Making money is a byproduct of doing good in life. It is not about just taking. The more you give, the more you showered with goodness from the Creator. Don't ever forget that. Always also treat people like you would like to be treated. وفي نهاية الفيديو اشترك في القناة وعطني لايك. أنا مقصر معاكم بشكل كبير جدا في هذه الأيام، بس عندي ظروف كثيرة مرة تمنعني إني أنا أصور بشكل كافي وأنزل فيديوهات بشكل كافي، ولكن قاعد أبذل قصارى جهدي إني أنا ما أوقف عن تنزيل الفيديوهات. اليوتيوب سمحوا لي إني أنا أفعل زر الاشتراكات في القناة حقتي، وراح أشرح لكم عنها في فيديو منفصل إن شاء الله قريبا بعد ما أفعل كل شيء. هذه خطوة كبيرة جدا للقناة، ومبسوط جدا إن الشيء هذا صار لي، لأن فعلا قاعد أعاني بشكل كبير جدا مع أنظمة وقوانين اليوتيوب بشكل عام. اشترك في القناة وعطني لايك. نشوفكم إن شاء الله في فيديو قادم إن شاء الله. مع السلامة.